أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس برب الناس برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر من شر من شر من شر الوسواس الوسواس من شر الوسواس الخناس. خناس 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 خناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس الذي يوسوس الذي يوسوس الذي يوسوس الذي يوسوس في صدور الناس. في صدور الناس. في صدور الناس. في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس.
والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس। कल इंशाअल्लाह हम इस सूरत को तजवीद के साथ पढ़ेंगे और आपको ये बताएंगे कि हमने कौन से हर्फ को मोटा किया है, देर कहाँ पे लगाई है और क्यों लगाई है, और कौन सा हर्फ किस तरह से तजवीद के साथ पढ़ा है। कल सब कुछ इंशाअल्लाह अगली वीडियो में बताएंगे। आज आप इस तरह से प्रैक्टिस कीजिए और कल इंशाअल्लाह आप इस सूरत को तजवीद के साथ सीखेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।